السلام عليكم أصدقائي. الفيديو ديال اليوم تتم أو يتبع للفيديو اللي درت من قبل على لا بريزونطاسيون ديال لا كارت مير و لي رام والفونتيلاتور. كومونديت البواتيي كورسير كاربيد سبيك 05 وكومونديت حيت لاليمونطاسيون ديالي شويه ضعيفه في لي واط. فاش جربتها مع لا كارت مير اللي باغي ندير، شويه الفونتيلاتور كيدير شويه د الصداع، يعني مزيره. شويه هذا، الا درتي شي كارت جرافيك شويه مجهده، ما محال واش تقد تدورها مزيان. وكومونديت هاد الكيت ديال الفرافر. المهم نحلوهم وحده بوحده ونشوفوا شنو كاين لداخل. على بركه الله نبداو بالاليمونطاسيون. هادي كورسير سي اكس 450 ام 450 واط. فيها هاد 80 بلس برونز و غارانتي 5 سنين. 450 واط كافي يعني. امبورطون، واخا امبورطون، داكور خليها هنا. فيها الكيت كابلاج، كابل داليمونطاسيون. وهادو لي كابل ديال لي ديسك دور باش تاليمونتي وهذا كابل ا تي اكس باش كتاليمونطا اجي هنا. لي بيرفورمانس لا باس بها، ماشي شي حاجه مجهده، ولكن مزيانه. انا بالنسبه ليا كافياني. كافياني البيسي اصلا ما كنخدموش بزاف. هي هادي. لا باس بها. فيها بوطون ديال التوشير من اللور بحال العاده. مروحه جد كبيره من الخلف. وعاد الفيشات الاخرين كاملين كيتبرونشاو من هنايا. هذا فيما يخص لاليمونطاسيون. نحيدوها في الجنب هكا. هي وما يخص من اسلاك كهربائيه. اجي لهنا، خليك هنايا. دابا غندوزو حيت كطلع لا بيرفورمانس ديال البيسي، كتزيد في لا بيرفورمانس، كتزيد في لا بويسونس ديال البيسي. كيخصك تبرد. الا ما بردتيش السوكيت براسو فين كيدخل البروسيسور، الا سخن كيدي سودا من التحت. داك لي بي اللي كيلصقوه مع لا كارت مير كيدي سودا لوح الكارت مير الزبل، يعني خاصك تبرد مزيان. شفت في الانترنت الكيت ديال الفرافر بحال هذا، فيهم الضواء وداكشي كيشعلوا، ديال مارك كورسير. وحده بثمن هاد الخمسه هادو اللي شريت من علي اكسبريس. علي اكسبريس كيبيعهم واحد 30 دولار هادو، 30 اورو، 300 درهم تقريبا. هادو زويونين، عجبوني الصراحه. ثمن مناسب. فيهم فيهم لا تيليكوموند ديالهم باش كتحكم فيهم. كنديرو هكا. فيهم التيليكوموند ديالهم. هما ما كتاليمونطيهمش ديريكت كاملين ما كيتاليمونطاش كاملين في لاليمونطاسيون ديال البيسي. كتاليمونطي وحده
اي وحده اللي كتركب في لاليمونطاسيون البيسي. والفرافرد كاملين كيركبوا كاملين في هذا البواتي هذا. فيه هنا ايمونتي، فيه هندات، يعني كديروا داك الطرق في الجنيب ديال البيسي من الداخل كيلصق الحيط ديالو في الجنيب. فهمت؟ هذا هكا. نشوفوا صباح رقم واحد. رقم جوج. رقم ثلاثة. المهم أربعة. خمسة. خمسة. دابا هاد الخمسة كاملين كيدخلوا في هاد البواتي هذا. كيت... كاملين كيتركبوا هنا، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. فهمتي؟ وكنجيو غير بسلك واحد وكنلصقوه مع لاليمونطاسيون صافي وكتخدم. من هنا كنبدلو الالوان ديال كنزيدو نقصو في كنبدلو الالوان. وهنايا السرعه ديال الدوران وهنا لي مود، يعني يا اما كيبقاو يشعلوا يطفى ولا كيبقاو يدوروا. وهادشي كله ان شاء الله فاش نمونطيه نوليو نهضروا عليه، نديرو نصوروه باش نشوف. فوالا دابا نجيو هذا هكا. نخليوه في الجنيب. ودابا ندوزو للبوراس. اجي لهنا. اش كنديرو؟ نشدوه نقطعوه من هنا. المهم خرجتها بواحد مشقة الانفس، ما بغاش تخرج. راه اي حاجه بغيتي تخرجها من بلاصتها راه ما كتبغيش تخرج. اي لعبه بغيتي تخرجها من بلاصتها ما كتبغيش تخرج. هذا الكتيب كورسير سبيك 05، المعروفه بسبيك 05. ملي تهور شتي طك طك مع داكشي. لا هكا ندوروها الواجهه هكا. هذا هي الواجهه ديالها هكا. من هنا بوطون مارشاري، يو اس بي 3، يو اس بي عادي والصوت. وهنايا بوطون ريسيت. من هذا الجانب بليكسي كلاس، عاطين معاه واحد السويريت صغيور كليالين ساهل صغير باش تفتح. يلا من بعد ما حيدنا هاد 4 الفيسات، ان بليكسي كلاس ترونسبارون هاك. باش مزيانه. هادو لي راك ديال الديسك دور. لي راك ديسك دور كنظن هما عاطين معاه واحد الفلفله كورسير، واني ان شاء الله نعمرو بالفرافر اللي شريت هادو. وهنا كاين لتحت واحد الفلتر كيتحيد من تحت.
كيجيو على هاد الشكل هنايا، كيجيو هنايا الداخل كيجيو جوج من الفوق، وحده هنا وحده هنا، والقدام كيجيو جوج، واحد جوج هنا وجوج من الفوق، وحده كتجي من اللور هكايا. السلوكه كيجيو مخيرين، السلوكه كيدوزو من اللور. اللور باش مزيان هاد البواتي هذا هكا. فوالا هذا ريفيو. هذا من اللور. الرونجمون ديال لي كابل الصراحه الله مخير. هنا كيجيو لي ديسك دور، هنايا لي ديسك دور اس اس دي، وهنا الكارت مير كتجي، وهذه ديك لاطا ديالها صافي كدير المونتاج. بالنسبه لي ديسك دور ان شاء الله غنانستالي عندي لي ديسك دور كبار ديال 3.5 غنلصقهم هنا. وبالنسبه للسيستم ندير واحد 250 جيجا اس اس دي باش كديرو الديماراج كينوض دغيا، البيسي كيديماري احسن من ديسك دور ميكانيك. فوالا الدراري، شكرا على المشاهده، ما تبخلوش علينا بالاشتراك ليصلكم الجديد، بركوا على تفعيل الجرس. ان شاء الله الفيديو المقبل غنديرو المونتاج وليسي ان شاء الله، لانستالاسيون ايسي. السلام عليكم.